لا اعصاب صدنا اعصاب. لا يا حبيبي، طب معلش انا بس ايه على اساس ان نشوف التجهيز بتاعهم. هو يعتبر برضه ارضي يعني. هو برضه ايه؟ ارضي ارضي. افق ورا. حاجه بنعملها. ايوه، ما هو الارض لو في مكان بيعمل زنتر يعني، بيعمل كورنيش كده. بس مفيش مكان. لا ما فيش انتاجيه اصلا. ماشي لسه ظبط الاول، ظبط شوف ماشي عادي. بتعمل ماشي على فكره، هو مش شايف، خلي بالك على طبعا التليفون عشان يضغط شويه ويصور يعني. بس نشوف كده احنا. لا نشوف عايزين نظبطها كده الزاويه. نو ليه؟ لا يعني اي حبه يا ريت ممكن نعودني بقى حبه. مش هيبقى في الكابينه مهم. حمل ايوه. بص شفت انت العربيه دي؟ اوكي عايز تعمل عندكم شغل؟ نعم. عايز تعمل عندكم؟ ان شاء الله. كويس. مش حاجه، مش مشكله. لا انا شفت من في مصر اكبر ناس بتعمل مواسير بتلف. لا بتلف مش شفتهاش. مواسير متعرفين بس هي مشروع بتلف بالمدى يعني هي ثابته. هي كده وخلاص زي كده بالظبط. طب والرمله ما تقعش؟ مشروع كبير مواسير. طب والبودره دي ما تقعش؟ دي مواسير كبيره وفي ورا جروب بيشيل كله على طول. الست ده عندهم جاهز عشان هو اتبرجل كده. بتبقى 3 مرات. مش مصدق. مش مصدقني؟ معلش شوي. ايه بس؟ ايوه ايوه هتسمعهم. اقفل. انت اللي كتبت مش لا مش لا عايزين حاجة. مش مالي زي ده.
ده هو تعالى لا Was ist? ايوه ايوه قول له Die Werte. ايوه ايوه ما انا عارف، ما بقول له الحقه. اعمل البرنامج ده خلاص هيشتغل اهو. يظبط دخل على 600 Jetzt schweißt er zum Faden. 600 امبير و30 فولت. Dreieck zeigt zum Dreieck. ايوه تمام Vorsicht. على 60 سم. الله ينور. Das unten gucken wir Die Nobel. Nobel sonst. لا ده اطلع فوق بقى. في حد عنده سؤال يا جماعه؟ لا لسه فاكر. يا باشا حكينا الموضوع ده. ثانية حكيت ايه؟ اصبر عشان احنا بنصور دلوقتي، استنى بس. عمك عبد معبود هو اشتغل معاهم وخلاص احنا هنسيبه هنا. Very good. Good بالياش. والغرز اخباره ايه؟ شو؟ وين؟ في حد عنده سؤال؟ الله يكرمك يا حاج. بصراحه متسع الحمد لله. Kann ich so gut handschmeißen, dass sie kriegen das so hin? Fragt sie. بجد؟ ehrlich؟ Ja, fragt ihn, ob ihr beim Handschweißen so gut hinkriegen kann. So glatt. بيقول لكم في حد يقدر يشتغلوا باليد كده ويطلع حلو كده منه؟ بس زمان واحنا صغيرين